شباب بعد اذنك هذول حيل ببعضهم حيل ببعضهم شباب اللي بحب الله يرجع الزين كلهم قرايبين ولا لا الاولاد ولا ورا المال يا شباب المال يا شباب المال ان شاء الله يرجع ورا يا شباب تعال ورا ورا كشف مكو زدتوها لبعيد لبعيد وكل الله وكل الله هاتوا خالد عطيه خالد وينك؟ يسحبوها شباب رجعوا بقولوا يا شباب واشهد ان محمد رسول الله. الله يا شباب الله اكبر. موسى جوز لك بعد هذا خليك بعد علي راسه لفوق خليك معلي راسه لفوق يا شباب ليش عم تصيحوا؟ واحد الله يحب الله يوحد الله لا اله الا الله كان بين الطرفين شوي لا حدا يشد ولا حدا يشد يا شباب خلونا ناخذ البيت هذا بعيد عنك يا شيخ انا بيعمود يا شيخ على ترفايه شوي يا شباب يا رب صلينا على النبي صلي شوي شيل العامود ما يطلع العامود من جواتها اجروا تحت العامود موسى اجروا تحت العامود شيل العامود لا تقال حجرة هاي جويدك شيلها هاي يا شباب يا شباب شيل يا شباب ان شاء الله شيلها يا شباب قول عليه اهو شوي من عندك عشان ما يطلب شيء ارجع صل على النبي ما يطلب من هنا ما يطلب يا شيخ عنك شيخ شيلوا هي شيلوا
شيل من هون شيل من هون شيل من هون. هاي لا تقع هاي بس تخافوا يا رب بس صلى على النبي بس ادعوا للولد يا شباب. العمود العمود. اللهم صل على النبي اللهم صل على نبينا محمد. اللهم صل على سيدنا. وين الغزوه وين؟ بس العمود انكش العمود من ورا. انكش العمود من ورا. اعطينا تحت العمود اعطينا غزوه. اعطينا لا واحد موسى بيدك من ورا من هون. سنجة الشيخ سنجة صغير سنجة صغير. عيفوه لحاله يشتغل. عملك شيخ. عيفوه. عملك. بس عملك. شو ايش عملك؟ عملك. بس جاولوا عملك شيخ عملك. جار يا خيو. تعالوا لي ورا شوي. مية يا شباب بس طلعت مي الواحد بس والله شفاري يا رب غسل وجهك غسل وجهك بس واحد يمسح له ما ماسح يا رب. الله اكبر. الناس ترفع. ارفع اسحبها من هنا انت شوي شوي ها. ايه شوي الله يهديك اسحبها ارفعوها. قول الله واحد مسوي 10. موسى على مالك ايه شوي يا ابو شوي يا رب. صلى على النبي. الله اكبر. يلا معلش خلص خلص اجراء الثانيه. ثواني بس تعالوا يا شباب بس جنبين السوداء هذا بس على قاعد ننزل لك اياها مي. لا اعطينا مي يا تراب ابن عمي شيل جرحته نبطي. نعم شيل هذا حاضر بس واحد شيل الحجره شيل الحجره شيلها يا شباب والله بس عدوا شوي وصلوا على النبي. ايوه شيلوا من ورا. سبحان الله. يا شباب طيب ما بده لا ناخذ حبيب كده بس شيخ الصفرة درجة هذا الدرجة على اجره يا شباب.